السلام عليكم، مرحبا حبايب، شلونكم؟ اليوم أخذتكم جولة ويانا عشق كل النساء. تعالوا ندخل على هذا المحل ونشوف. هاي احنا نضيع بيه احنا النساء هنا. هاي هنا المواعين، الفناجين، شغلات كلش حلوة هنا. كنت محتاجة كم غرض منه أخذته صورت لكم إياه. هاي هنا احنا النساء كنا نفقد على هاي الغراض. هنا الجداري، الستيل، تيفال، جرانيت، قواري اكو. هاي زجاجيات المواعين. شغلات كلش حلوة. هاي هنا مال الريوقات، المواعين مال المربى، عسل، جبان. منو بيكم ما يفوت هيجي محل وما ياخذ غرض وياه، إلا ناخذ فد ماعون، فناجين، جدرية، أي شي ما نقدر نقاوم. هاي هنا القواري، ألوانها حلوة. هاي هنا تكرمون سلات مال زبل، نجاين بلاستيك، سي مواعين، جلافات، هاي كلها موجودة هنا. كل البلاستيك هنا. هاي هنا بعد ما رجعنا تسوقنا من الماركت، بس ما صورت لكم على غير مرة. أخذت الغراض اللي محتاجتها، قلت خل أصور وياي. هاي هنا طحينة أخذنا، أوراشي، حليب، لبن همين أخذنا، بياض، المدى تشوفوها. بديت أعزلها هاي وياكم الغراض. دجاج أخذت، حليب للأطفال، عصير، برغل على تمن، شعرية، معكرونية. هذا التوست أخذته. هذا التمن.
هاي أكياس مال مكناسة كهربائية مخلصة وأخذت هاي هيجي تتخلى شلون مال حرارة تخلى عليها قوري جدر. هذا جدر ستيل أخذته جنت محتاجته يعني على رمضان همين راح يسوي بيه شوربة صغير حلو. حلو قاعدته ثخينة تكون مو من هذا الخفيف اللي يحرق الأكل. اكو خفيفة تكون تحرق الأكل قاعدتها تكون مو ثخينة. هاي هنا معكرونية وشعرية. يعني نقول هذا أسبوعي أو مال أسبوع أسبوعين. بس الشعرية المعكرونية تمن شوية تطول عندي لأن أني هم عندي موجود وآخذ يعني ما خليته تفرغ. هذا زبد وجبن جبن أبيض. هذا الزبد كلش طيب طعمه. هاي جبوسة للأطفال لبنة. هاي حلويات للأطفال. هاي هنا أني أفرغها بهاي الحافظات. حلوة هاي الحافظات يعني ما تاخذ مكان بالدولاب من نخليها بالكاونتر. هنا بعد ما رجعنا سويت الغدا. هنا راح أسوي تشريب أصفر مال لحم. خليت الجدر على النار أخليه يحمى حيل وأخليه اللحم عليه كلش طيب يصير ويشقر اللحم عبالك مقليته. شوفوا حتى الجدر حار ما عليه شي ويستوي اللحم بساع. ما طول عندي ربع ساعة اللحم. بهالشكل أخليه.
هاي هنا بعد ما اشقر اللحم، شوف شلون طلع شكله حلو. اقلبه على الجهة الثانية وهم اخليه ياخذ لون، واخلي عليه ماي مغلي حتى يستوي بساعة. لا تخلون عليه ماي بارد او من البوري، لا، ماي مغلي خلي عليه حتى ما تقضب اللحمة. بالماي المغلي بساعة تستوي. هاي هنا نشقر عندي اللحم، خلي عليه البصل والنومي بصرة، خليت همين عليه ورقار بس شو ما طلع بالتصوير. فلفل أسود شوية وكاري، ثوم باودر. أول مرة أخلي عليه ثوم باودر بس طعمه طلع كلش طيب. همين أنطيها شوية هيجي حمسة وأخلي عليه المي. هاي هنا بعد ما حمست البهارات ويا اللحم والبصل خليت عليه المي. بعد ما أخلي هنا المي أخليه يفور هيك 10 دقايق وأنص عليه النار. أخليه على نار هادئة يستوي وكلش طيب يصير. الملح ما خليه إلى أن يستوي اللحم، ما خليه بالبداية الملح، حسب انتو جد تحبون ملح. هاي قبغته وأتركه إلى أن يستوي. ولهنا خلاص غدانا، وسهمكم العافية. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. اترككم في حفظ الرحمن واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.